مساء الخير، أنا يوسف من محبة سنتر. النهاردة عندنا حلقة جديدة وحلقة تكون كويسة جدا عن سناب والاي بي تي والمساعدات اللي هي بتيجي من سواء الولاية أو من الحكومة نفسها أو من المدينة أو الكاونتي اللي أنت فيها. الأول هقول إيه التنبيهات بتاعت كل مرة زي كل مرة، وبعدين هنبتدي نقدم الجست بتاعنا، وليديا هتسأل السؤال بالإنجليزي والجست هيجاوب وأنا هترجم الحاجة. لو في أي حد عنده سؤال أو حاجة عايز يعرفها يقدر يكتب عليها وإحنا نحاول نخلي الجست بتاعنا يجاوبها لو هي في الموضوع. يعني أول حاجة يوم 10 يوليو هيبقى فيه التطعيم عندنا ورا المحل بتاعي وفي ميلوود، وده هيكون من 10 الصبح ل 12 و... وهيكون فيه أكل وألعاب وبيتزا للأولاد وللكبار برضه. اللي هو خد التطعيم مرة واحدة ممكن يجيب الكارت بتاعه علشان ياخد التانية معاها. يوم السبت اللي جاي ده على طول هنبقى برضه موجودين عند المحل وهيكون في حاجات للأطفال. في شخص متبرع حوالي 15 زي بنقول عليها احنا عقلة أو 15 شتلة من الفلفل. فلو حد عايز يزرع فلفل في أرضه دي شتلة جاهزة يجي ياخدها. العدد حوالي 15، وطبعا مبدئيا مش فيش حد هياخد غير واحدة بس. لو ما حدش لعدم الإحراج ما حدش يقول إن عايز لجاره أو صاحبه أو كده. فريق الهوكي بتاع تينيسي لا يزال الباب مفتوح لتعليم الأولاد مجانا من سن 8 سنين ل 14 سنة للولاد والبنات. واللي عايز يسجل لا يزال التسجيل مفتوح، يتصل بليديا وهي تسجل اسم الأطفال من سن 8 ل 14. ودي لعبة هي جديدة علينا لأنها لعبة شتاء، لكن يعني أقل شيء نقدر نقوله إن الطفل بدل ما قاعد في البيت يقدر يتحرك شوية ويسيب التليفون شوية، ويعني يستفيد من المجهود الذهني شوية. في حاجتين موضوعين هتكلم عليهم دلوقتي. أول واحد إن في أحد المدرسين متبرع مع يعني إن يفتح فصل لتعليم كيفية الحصول على شهادة الجنسية أو على الجنسية. فهو ال100 سؤال مقسمهم لحاجة اسمها كاتيجوري، يعني كل كام سؤال ليهم علاقة ببعضيهم مخليهم لوحديهم. وهو عامل برنامج يعني يساعد الناس. هيبقى حوالي 10 حلقات، احنا لسه ما نعرفش هتبقى على زوم ولا على ايه، بس هي في النهاية هتبقى يعني انت هتبقى من بيتك. اللي عايز الموضوع ده يسجل نفسه مع ليديا. المواعيد لسه ما اتفقناش عليها، بس يعني سجل نفسك مع ليديا علشان لما هيجي الحاجة اللي هيبقى مسجل هو اللي هياخد، يعني ليه الأولوية. الموضوع ده كله مجانا، كله مجانا. في عندنا كمان في آخر شهر يوليو في عندنا تسجيل لدروس خصوصية بالنسبة لأولاد ثانوي وأولاد إعدادي، وإنجليزي للكبار. لسه دي ما يعني ما خدناش القرار النهائي فيها. الحاجتين دول مجانا. وطبعا نحب نشكر كل الناس اللي بيتبرعوا لنا وكل الناس اللي بيساعدونا، وده يعني واضح من ان احنا ابتدينا نقدر ندفع مرتبات للناس اللي معانا بس ونخلي الحاجة مجانا.
بالنسبة لدروس الجنسية مجانا، بالنسبة لدروس الإنجليزي للكبار مجانا، بالنسبة للدروس الخصوصية الإعدادي وثانوي كلها مجانا. نشكر كل الذين تبرعوا، ونشكر محبتهم ومساعدتهم لينا، واللي هم فاهمين احنا ايه الرسالة اللي احنا عايزين نوصلها. النهارده معانا ضيفة جديدة، هي مس كاتي إيرس. هي مديرة في حاجة اسمها سكند هارفست. سكند هارفست ده عبارة عن يعني اللي هم بياخدوا جزء من الفلاحين، بيبعتوا جزء منها كتبرعات، او مثلا ما عرفوش يسوقوها او حاجات زي كده. والمكان بتاعها في ميدل تينيسي، في وسط، في يعني يعتبر في ناشفيل. وهم هي السكند هارفست دي تعتبر زي منظمة في 46 مكان على مستوى أمريكا، وبيساعدوا في توزيع الأكل، وتوزيع خدمات كثيرة للناس اللي هي محتاجة. وطبعا هي بتراعي كمان السناب اللي هو الوج، وال يعني النوتريشن اللي فيها والحاجات دي كلها. كمان هي بتساعد على انك تعرف حقوقك بالنسبه للفود ستامب، وبالنسبه للفود ستامب بتاع الاولاد، وبالنسبه للولد. هنبتدي دلوقتي الحلقه، وزي ما قلت بعد ما نسمع الاجزاء لو اي حد عنده سؤال يقول، واحنا هنحاول نساعدكم فيه. اتفضل. Hi, Kate. We are so glad to have you today with us. Could you introduce Second Harvest Food Bank and what it does and its history here in Tennessee? Yes. So Second Harvest Food Bank is one of 5 food banks in Tennessee, and we oversee 46 counties in Middle and West Tennessee. سكند هارفست يعني دولت متخصصين في تينيسي، وعندهم 46 مكان على مستوى تينيسي كلها يعني. And we opened our doors in 1978 to provide a central distribution center for companies and groups and individuals who wish to provide food for other individuals in Middle Tennessee. هم ابتدوا من 1978، وكانت الفكرة إن في ناس عايزة تتبرع بخضروات وفاكهة وحاجات زي كده، فهم بياخدوها ويدوها لحد للناس، هم بياخدوها ويدوها للناس اللي محتاجينها. So we are designed to collect food that otherwise might be wasted, and then inspect the food, sort the food, and distribute it back out to soup kitchens, pantries, and other shelters that are serving Tennesseans experiencing hunger. فهي الفكرة كلها إن بدل ما الحاجة دي تبوظ أو يعني تترمي، هم بياخدوها، بتبقى طبعا بحالة كويسة، بيوزعوها على الأماكن اللي فيها مثلا المساعدات للهوملس أو للفقراء، أو بيساعدوها مباشرة للناس اللي هي محتاجة الحاجة وتتعامل معاها يعني. So we partner with more than 450 agencies across our 46 counties to distribute food or meals to individuals through food pantries, like I said, or school pantries, backpack programs, and senior feeding programs as well. هم على اتصال ب 450 نقدر نقول مزارع، وبياخدوا منهم الحاجات دي وبيحاولوا يعني يوزعوها برضه بالعدل على الأماكن اللي محتاجة. ممكن تكون مدارس، ممكن تكون أولاد صغيرين. المهم إن هم يعني بيحاولوا إن هم ما يخلوش الحاجات دي تبوظ، يعني يستعملوها. So, Kate, what is y'all's mission at Second Harvest? Yes. So our mission is to feed hungry people and work to solve hunger issues in our community. So we see that in 2 ways: of providing direct food assistance to individuals
but then also helping with additional benefits like SNAP benefits or EBT. السؤال ايه هو اللي انتوا عايزين تعملوه او ايه هو اللي انتوا بتقوموا بيه؟ فهي بتقول ان احنا نساعد اي حد من اللي هم لو حد جعان او لو حد عنده مشكلة في الاكل، وفي نفس الوقت برضو بيساعدوا في موضوع الفود ستام او الويك في الحاجات دي برضو. So what are some of the services that y'all provide? Yes. So in Davidson County specifically, we have one program called the Emergency Food Box Site. And so we have different sites across the county that are consistently open and are food box sites where individuals can pick up a food box. السؤال ايه هو نوع الخدمات اللي انتم بتقدروا تقدموها؟ فهي بتقول ان عندهم حاجه اسمها emergency food box، يعني بيعملوا بكسات وبيجهزوها وبيحطوا فيها الحاجه لما بيكون حد عنده emergency. اعتقد هي بتتكلم برضو على لو مثلا حد عنده كارثه، حد عنده اضطر يسيب بيته، كل الحاجات دي كلها، فبيتم مساعدتهم من خلال البكسات دي بيدوها لهم. وفي نفس الوقت هي برضو بتساعد في الحاجات التانية اللي هي زي الفود ستام. In addition to those emergency food box sites in Davidson County and in our other service area counties, we have partners that are food pantries or soup kitchens that you can visit if you need food assistance, and we can say at the end of the website where you can visit to find information. برضو في مدينة ديفيدسون كاونتي أو الكاونتي بتاع ديفيدسون أو السراوندت اللي بعديه، هم بيساعدوا اللي هم بتوع في برنامج اسمه سوب كيتشن، اللي هو بتروح زي اللي عاملاه مثلا الكاثوليك في داون تاون ناشفيل في كذا مكان. انت بتروح بتخش بيدولك اكل سخن تاكله كامل مجانا او بحاجه بسيطه، فهم بيحاولوا يشوفوا الحاجات دي والناس دي وهم محتاجين ايه وبيساعدوهم في الحاجات دي. Another program that's specifically just in Davidson County, it's called the Commodity Supplemental Food Program, and that is for individuals that are over 60 that meet a certain income requirement, and it is a monthly food box program. So we have 4 sites where you can pick up that food box monthly. اوكي. في برنامج موجود في ديفيدسون كاونتي اللي هو الكوموديتي اللي هي الحاجات اللي بتستعمل في المحلات، يعني يعني مثلا الطماطم والحاجات دي كوموديتي، عشان كمان ممكن تحولها لصلصه وكلام من ده. فهي عندهم بالنسبه للناس الكبار اللي فوق ال60 سنه ممكن يوصلوا لهم او هم يروحوا لهم ويدوهم بكسات جاهزه ان هم يستعملوها في حياتهم اليوميه يعني. And then our other large outreach program is SNAP outreach, or helping individuals apply for SNAP benefits or food stamps. And so we are able to help by providing a paper application or walking through the online application as well. Okay. هي بتقول بالنسبة للسنابس والفود ستامب هم ممكن يساعدوا في الابليكيشن، وممكن يساعدوا في ممكن يساعدوا في الابليكيشن، ويساعدوا في ان يشرحوا لهم ازاي يعملوا الحاجة، ازاي ابلاي، ازاي يقدموا عليها، وازاي يحصلوا عليها. Yeah, so you are really the expert in filling out SNAP applications, which is really useful. Do you all provide support with more languages than English? Yes, so we do provide language support. We
work with Language Line to provide interpretation services for our programs. So you can always reach out to our either Second Harvest phone number and ask for an interpreter if you need assistance with a program or with signing up or applying for food stamps as well. السؤال كان يعني الخدمات اللي انتوا بتقدموها دي، عندكم خدمات بالنسبة للترجمة وكده، عشان لو واحد اللغة الإنجليزية مش اللغة الأولى بتاعته يقدر؟ فقالت ممكن حد يتصل بيهم ويقول لهم اللغة اللي هو يعني بيحب يتكلم بيها أو اللي بيفهمها، وهم بيجيبوا له واحد يساعده في الترجمة ويساعده في ملء الورق اللي هو عايزه. In addition to that, the SNAP application is translated into Spanish, Arabic, and Somali as well, and we can provide copies of those applications. طبعا ده بتقول بالإضافة إلى ذلك إن الطلب بتاع السناب هو موجود باللغة العربية واللغة الأسبانية والأثيوبية وطبعا الإنجليزية، فيعني ده يساعد الجاليات اللي في ديفيدسون كاونتي إن يسهل لهم الموضوع، يعني إن هو هيجاوب بلغته. And Kate, do you have that phone number folks can call for assistance? Yes. So our phone number for SNAP assistance is 615-310-0752. And you can call or text that phone number. Oh, awesome. 007. So 615-310-0752. السؤال ليديا سألت في عندكم نمرة التليفون اللي هو الشخص يتصل بيها علشان المساعدات دي، فهي قالت لنا النمرة اللي هي ليديا هتنزلها لكم 615-310-0752. واكشلي هي بتتكلم على انك ممكن تكست للنمرة دي كمان، يعني مش يعني ممكن تتكلم وتطلب مساعدة، او ممكن تعمل تكست مسج وتقول لهم انا المفروض انك هتعرف نفسك وتقول لهم انك عايز خدمة في الحاجة الفلانية، وهم في حد هيرجع لك للمساعدة يعني. And do you all provide transportation support for folks who may need that to get to the food boxes or have the food boxes come to them? We currently do not have transportation support from Second Harvest, but there might be agencies on our website that do, but we currently do not have that program. ليديا السؤال بتقول عندكم تدعيم بالمواصلات، يعني شركة مواصلات أو تعرفوا تروحوا تاخدوا الناس من مكانهم يجوا ياخدوا الصندوق ده أو ياخدوا الحاجة دي ويرجعوا؟ فهي قالت لا ما عندهمش، بس هم على الويب سايت بتاعهم عندهم نمر ومعلومات عن شركات تقدر تقوم بالموضوع ده. طبعا لو حد هيرضي يخش على الحاجات دي ويبص على الشركات اتأكد إذا كانت مجانا مش مجانا، ولو مش مجانا هتدفع كام رايح جاي، ما يعني علشان دي حاجة هم حاطينها مش هم اللي شغالين فيها. So now to get to the meat, there have been a lot of updates for SNAP and EBT during the pandemic. Can you give us kind of the latest updates that have been happening? We'll start with SNAP first, and then we'll go to EBT. Okay, perfect. So for SNAP benefits, one of the large changes has been each household has received the maximum allotment for their household size since April of 2020, and that will continue through this month, July of 2021. And so you're saying that everyone has received the maximum amount as opposed to the lower amounts that others can get. So everyone is receiving the maximum. Yes, the maximum for their household. So they are receiving more than what they could have been qualified for before the pandemic. Okay. السؤال كان بيقول ايه اخر الاخبار بالنسبه لسناب والاي بي تي؟ فهنبتدي بسناب. هي قالت السناب دلوقتي يعني الكميه اللي بياخدها الفرد
دي أعلى كمية يقدر ياخدها يعني كمجموع يعني. ودي على it will end July, the end of July. Yes, this the end of this July. اوكي. واخر شهر ليها هو الشهر ده. وبعد كده هينزلوا الكميات شوية عن الأول. Okay. And it may continue past this July, but so far all we are approved for is through the end of July 2021. اوكي. هي قالت ان يعني هو ممكن نفس الحاجات اللي بتتاخد للشخص او للطفل هيخلوها تمتد لمدة تانية بعد كده، بس هي اللي هي عارفاه اللي هو آخر الشهر ده. And then in addition to that increase, there has also been a 15% increase that will continue through the end of September. And so that is a 15% increase on that maximum allotment. So for a household of one, that's roughly $235 a month that they will be receiving in SNAP benefits. Okay. بتقول إن في زيادة 15% في البنفتس بتاعت سناب، وبالتالي يعني دي بتزود الكارت اللي هو الناس واخدينه ممكن يوصل ل 200 حاجة و30 دولار للفرد الواحد. And then one other thing that affects eligibility for college students is that the work requirement has been waived for as long as the country's state of emergency continues. And so that means that a college student is now eligible for SNAP if they are eligible for a work-study program, or if they have a estimated family contribution of $0. And that would all be filled out when they apply for financial aid at university or at college. اوكي. بالنسبة للطلبة اللي هم في الجامعة، احنا دلوقتي نعتبر في حالة طوارئ، فممكن هيستفيدوا لو هم قدموا على زي الفود ستام او قدموا على البنفتس دي، ممكن ياخدوا منها يعني يستفيدوا منها. فدي حاجة يعني عادة الأهالي بيبقى الأولاد الصغيرة اللي هي تحت 17 سنة، هي كده كأنها بتتكلم على اللي فوق 17 سنة ممكن يبقى ليه الحق برضه. And then one last thing that's important to note is that if someone is receiving unemployment benefits, that income is no longer counted as income when determining SNAP eligibility. Okay. وحاجة تانية مهمة، الشخص اللي هو بيبقى عنده unemployment، السناب ما بيحسبش الانemployment من ضمن الحسبة بتاعته، فده بيخليه ياخد فلوس أكتر. That mean unemployment income considered zero. So unemployment income would not be counted as income when talking about eligibility for someone. So if someone has to be below a certain threshold to be eligible for SNAP benefits, that income from unemployment benefits would not count towards that. Okay. هي برضو بتأكد على إن يعني الدخل بتاع العيلة لو في جزء منه unemployment، الجزء بتاع unemployment ده ما يتحسبش، وده علشان برضو كنوع من المساعدة إن يزودوا لك. طبعا يعني أنت لو مثلا واحد بيشتغل وزوجته على unemployment، لو هي بتعمل $500 ولا $700 في الشهر وهو بيعمل 1200، فلما يجي تروح للفود ستام او الوك والناس دي هيتحسب ال 1200 ومش هيتحسب ال 700 بتوع زوجتك. ده معناه انك دخلك قليل، فهيدوا لك فود ستام اكتر او هيدوا لك الاعانه اكتر. Go ahead. Should we talk about EBT or pandemic EBT as well? Okay. So pandemic EBT was a program that started after a bill last March passed by the federal government that allowed for a benefit to be distributed to families whose children were missing the free or reduced price meals at school due to school closures. Okay.
الاي بي تي اللي هو اللي طلع من بعد مارس اللي فات، اللي هو للاولاد، ده غير اللي احنا اتكلمنا عليه. ده طلع لان الاولاد كتيره كانوا بياخدوا الاكل في المدرسه فري مجانا، فهم طبعا خايفين على ان يحصل هبوط في صحة الأولاد، على أساس إن الأهالي ممكن يكون دخلها قليل مش تقدر تساعد ولا كده. فهم طلعوا الاي بي تي ده، وهو لا يزال موجود لحد دلوقتي، ده عشان يساعد الأهالي إن هم يشتروا حاجات صحية للأولاد، علشان اللي هم فقدوه من الميل أو الأكل اللي كانوا بياكلوه في المدرسة. So there have been 3 different rounds of pandemic EBT, and one round was for last school year, the school year that ended in 2020, and then the current round started in October of 2020 and continues through May of 2021. الاي بي تي طلع في 3 راوند. واحدة كانت في الوقت الدراسة بتاعت سنة 2020، واحدة في السمستر اللي بعديها، واحدة في اللي احنا فيه ده اللي هو انتهى في مايو. فهي 3 مرات كان بيطلع الاي بي تي للأولاد. And then any household that has their children have missed at least 5 days, consecutive days, since October would be eligible for a certain number of benefits for pandemic EBT, the round 3. And that benefit amount would be calculated based on how many days the child missed. So repeat that one more time. So they get more benefits for missing? For missing school? So anyone is eligible for round 3 if schools were closed for more than 5 consecutive days. And so a child would receive the benefits for how long the school was closed due to COVID-19 or exposure or quarantine. Okay. السؤال ده طبعا احنا فهمناه غلط، مهم ان احنا نفهمه. هي بتقول لو الطالب في المدرسة، بس المدرسة قفلت أكتر من 5 أيام في الشهر، هيبقى من حقه إن ياخد الفلوس دي من الاي بي تي. يعني طبعا أهله اللي هياخدوها. احنا طبعا فهمناها الأول إن هو لو غاب هياخد الفلوس، فكانت يعني كانت هتبقى نكتة كويسة. So the benefit is calculated by how many days the child missed if the school was closed. اوكي. دي بتتحسب على عدد الأيام اللي الطفل خسرها نتيجة إن المدرسة قافلة. But then also something that I want to mention is recently in March with the American Rescue Plan, they also extended pandemic EBT through the summer. And so there should be a summer benefit that will go out to families that were eligible for free reduced price meals during the school year. اوكي. في برنامج نزل في شهر مارس اللي فات. البرنامج ده بيطالب بتزويد الفلوس خلال مدة السمر، الصيف، علشان الأولاد. وطبعا يعني ده لمدة الصيف بس. And then another recent thing that has passed, or program that has passed, is the early childhood pandemic EBT. And so that is for any child that is under age 6 and in a household that receives SNAP benefits. And so they will be eligible for pandemic EBT from October on if they were also affected by school closures due to COVID-19. في برنامج جديد اسمه Early Childhood، ده بالنسبة للأولاد الصغيرين، وغالبا طبعا مش هيكونوا راحوا المدرسة وكده. إن في برنامج ليهم نازل في أكتوبر هيديهم EBT. هو غالبا الأولاد دي اللي هم يعتبروا على الويك،
فعشان هيطلعوا منها فالفود ستامب هيخش وتقريبا يعمل كفر للحاجة دي. Okay. Are those all the updates? Those are all the main updates right now. Yes. Okay. Very cool. How can someone connect with y'all? I think the best way is the phone number you offered, but can someone go into an office for assistance or? Yes. So right now that phone number would be the best way to reach us, either by calling us or texting us, and we can reach back out to you if you leave a voicemail if we don't catch the phone call on the first time. We currently do not have the capacity to welcome people into our office to help with applications, but we are able to do it over the phone and can also help individuals in the right direction if they need to visit the Department of Human Services and receive further assistance. اوكي. السؤال بيقول ازاي واحد يوصل لكم او يتعامل معاكم، فهي برضه علشان موضوع كورونا وكده فهي بيفضلوا ان الشخص يتصل بيهم على النمرة اللي احنا اديناها لكم قبل كده، وليديا حطاها على الشاشة وانا هقولها لكم 615-310-0752 ويتصل بيهم. وبتقول هي يعني من ضمن المساعدات ان هم ممكن يساعدوك في الابليكيشن يعني على التليفون، يعني يقول لك اكتبوا ازاي او انت تمليهم المعلومات، فانت مش محتاج انك تروح لهم، يعني مش محتاج انك تروح لهم. ودي يعني خدمة انا متأكد انها تفيد ناس كتيرة، وخصوصا ان لو انتوا قاعدين في البيت وتقدري تعملي ابليكيشن ليكي، ده هيوفر لك وقت ويوفر لك حاجات كتيرة. I just mentioned that especially for the female during her staying home, as you mentioned, she can call and fill up the application and all that without leaving the house. That will be big plus, especially if she have to leave the house, she will go with her kids and sometimes it doesn't work the way they want it, but over the phone that will clear lots of things. Speaking of that, yes. Are you going to tell them, for example, prepare this type of document and we call you in certain day and certain time? Yes. So when someone fills out the paper application or calls our phone number for assistance, we would help walk through the paper application and then mail it to the individual for them to sign and date it. And like I said earlier, we would send the application in the language of the individual. And then after that point, we would also help explain different documents that the Department of Human Services might need to process their application. Okay. هي طبعا يعني الخدمة دي عظيمة والناس كتير هتستفيد منها. هي بتتكلم هم هيبقى معاك ويملوا الابليكيشن، بعد ما بيملوا الابليكيشن بيبعتوا لك على البيت علشان تمضيه، وبيقولوا لك ايه الحاجات اللي انت بتحطها كسبورتنج دوكيمنت مع الابليكيشن وتبعته. فدي خدمة هتوفر كتير لناس كتير، وطبعا هم بروفيشنال فهتبقى سهل ان هم حتى يشرحوا لك بعض حاجات. ونرجع للقصة الأولى، في عندهم ناس باللغة العربية، فيعني دي حاجة كويسة للمجتمع بتاعنا. اتفضلي. And then once that application is received and the individual signs the document, make sure that it all looks correct, we then have envelopes that are pre-stamped, pre-addressed that would send it into DHS. And then the Department of Human Services would call the phone number listed on the application to discuss their eligibility from there. And they would provide the time that they're going to set up that appointment over the phone. Okay. بعد ما بتتفق، بعد ما بتمضوا على الابليكيشن وبتحطوا كل حاجة فيه،
بتبعتوا لهم الابلكيشن وهم بيبعتوه للإدارة بتاعت الفود ستامب أو الويك، والإدارة بتتصل بيكوا، بتقول لكم أو بتبعت لكم جواب بتقول لكم إن الحاجة وصلتهم. لو في حاجة ناقصة هيقولوا لك، لو ما فيش حاجة ناقصة كده كده هيقول لك على ميعاد، والميعاد برضو أنت قاعد في بيتك، إنك أنت يمشوا معاك أما في الأبليكيشن، وساعتها ممكن يقولوا لك إذا كانوا قبلوا أو ما قبلوش أو محتاجين معلومات تانية يعني. And you all at Second Harvest have a relationship with DHS. So you can probably, I think that's important to highlight, is that you know the folks who are looking at the application too. So if there are any issues, you can support at some level. Yes, we can provide support, additional support if there are questions or additional things that need to be handled with the case. السؤال، انتوا على علاقة بالدي اتش اس اللي هي الإدارة اللي هي ماسكة الخدمات دي كلها، فلو في واحد عنده حاجة يعني مش عارف يصلحها أو هم مش قادرين يتقبلوها وكده، فقالت يعني ممكن هي لو هي تقدر excuse me، هي ممكن يساعدوا لو الحاجة طبعا صح، يعني مش يساعدوا بالعافية، يساعدوا الشخص ده ويوضحوا الحاجة للدي اتش اس. So Kate, how can someone participate or support your organization, which is a nonprofit? How can one do that? Yes, so we have several different ways that you can become involved in our work. We have volunteer opportunities, and you can find more information about volunteering with us on the website, and then or on our website. And then we also have you can host a food drive and collect food items for our food pantries that we would distribute back out to our partner agencies. And then as a nonprofit, you can also raise money for Second Harvest as well. السؤال كان ازاي حد يقدر يتعامل معاكم او يعني يساعدكم او يكون معاكم في خدماتكم يعني. فهي قالت بعض الخدمات يعني من بعضها ممكن واحد يساعد بالتبرع المادي، وممكن واحد يساعد بان هو يساعدهم في الخدمات اللي بيقدموها، ان هو زي مثلا ينقل حاجه من منطقه لمنطقه، يودي حاجه لحد والكلام ده كله. طبعا يعني هي كلها خدمات ادميه للانسان وخدمات للناس المحتاجين. وطبعا المحتاجين في احيان كتيره بيبقوا في حاجه الى مساعدات يمكن الأهالي ما يقدروش يساعدوهم فيها، أو بيبقوا مكسوفين من الأهل، فدي بتبقى حاجات كويسة المساعدة اللي هي من بعيد لبعيد دي يعني. Thank you, Kate. I don't think we have too many questions from the audience right now, but I do have a question about what follow-up can look like after applying to SNAP. Yes. So once someone applies, they would get a call from the Department of Human Services that would set up an appointment time that can be done over the phone. And during that appointment time, the caseworker at DHS would discuss their application with them, ensure that everything was filled out correctly and recorded, and then also ask for additional verifications. So some of those documents like rent documents that show how much they pay every month, or proof of identity, things like that. And then from there, once that information is turned in, they would receive a letter in the mail saying that they're either eligible or if they're denied. And then if they are approved, they would receive their EBT card in the mail. السؤال هو ازاي الواحد يتبع الابلكيشن اللي هو عمله، ازاي يعني الفولو اب بتاعه او يعرف ايه اللي هيحصل او كلام من. فهي قالت طبعا ان هو
يا اما هيبعتوا لك جواب واللي هو هيبقى فيه ميعاد، وفي الميعاد ده هيكلموك عن اللي انت كاتبه في الجواب، اللي انت كاتبه يعني الحاجات اللي انت بعتها والابليكيشن وكده. لو هم عندهم اسئله هيسالوك، لو عندهم حاجه ناقصه هيقولوا لك عليها، لو محتاجين منك اي حاجه هيقولوا لك عليها، وبعد كده هيقولوا لك يعني النتيجه، يعني هيبعتوها لك سواء بجواب او ممكن يقول لك لا احنا يعني مش حاسين انك تستاهل دي، او يقول لك مثلا هنبعت لك جواب بالموافقه يعني. And Kate, if someone has an issue with their EBT card, activating it, or they didn't receive one, how can they solve that problem? Yeah, so DHS would be the organization or department to reach out to if they haven't received their card in the mail or are having issues with it. There's also a phone number on the back of the card, but I know if you haven't received it, then you can't reach that phone number. So the Department of Human Services would have information about that, and anyone can reach out to our phone number and we can direct them to the right place if we can't answer the question as well. السؤال يعني لو حد في الاكتيفيشن او في الكارت حصلت فيه مشكله، الحاجات اللي وصلها ايه اللي يحصل؟ فهي قالت الدي اتش اس، اللي هي الدي اتش اس اللي هو الهيومن ريسورس، اللي هو الفود ستامب نفسه. تتصلوا فيه في ظهر الكارت، ظهر الكارت فيه نمره تتصل بيها وتسالهم، يا اما برضو تتصل بالنمره. نمره الدي اتش اس دي بتبقى موجوده في ورقه الفود ستام اللي بتجيلك، بيبقى موجوده ورقه الكونتاكت بتاعتهم، فدي سهل انها تساعدك يعني في الموضوع ده. So someone in the comments is saying, so my daughter got the card, but her sister did not. When I called them, they said they're going to see and they're going to send him one, but no one has responded. No one did a follow-up with him. What would you recommend he do? Yes, so that would be a question about pandemic EBT, I think, and there is a help line that you can try to call again, but you can also reach out to our phone number and we can see if we can email someone for you. So if that person wants to reach out to our phone number, then we're happy to connect them to the right resource. Oh, awesome. So حضرتك ممكن تكلم Second Harvest Food Bank نمرة على الشاشة دلوقتي. هحطها هنا. هم ممكن يساعدوا. And we have another question. I think Mr. Joseph will read it. No, just it's not, okay. not right. So if you need, I'm sorry. It's just I will. The person who wrote that question, he's talking about how they can get cash from the food stamp. Okay. For SNAP or for food stamp benefits? Yes. Have they applied already? Well, I think he applied, but he want to know how to get the cash, the cash benefits. Oh, okay. So if that's for do you think they're talking about Families First cash assistance program? Oh, well, we can actually speak about Families First. That would be great. Okay. I can talk a little bit about that. So that is also, Families First would be another program that is overseen by the Department of Human Services. And there is a part of that program that is cash assistance. And it's a limited amount of time, but it does share the same application as the SNAP application. So the paper application for SNAP benefits is the same as the Families First paper application. اوكي. بالنسبه للكاش بنفيتس، الناس اللي بيوصل لها كاش من الفود ستام ده في نفس الابليكيشن ممكن تملاه وتقول انك عايز كاش، بس برضه لازم تثبت انت عايزه ليه ويتحسب ازاي وتعمل ازاي والكلام ده كله. فلو كنت
لو كنت يعني eligible او تستاهل انك تاخد ده هيدوها لك، ما كنتش هيخلوك مع الفود ستاف. فدي سهلة يعني. I think that's all the questions. Kate, do you want to add anything? I think that was it, but if anyone needs assistance, the phone number that Lydia has shared is a great resource to reach out to us, and we can direct you to the right person if we can't answer your question. Okay. فأحسن حاجة is to call them. Yeah, the best thing is. Would like to thank you. At this time, I will repeat everything we said as a subject, and then I will do the closing. But in the meantime, I would like to thank you. Actually, I learned a few things today, and it will help me with my career and with helping others. I do appreciate the service you guys do. Hopefully, whoever get the message can use the service, and we can be all as one community helping each other. Perfect, of course. Well, thank you for having me, and I'm glad to partner with you today. Thank you. اللي احنا كنا بنتكلم النهارده على الخدمات اللي بتقدمها سكند هارفست. وطبعا هم بيقدموا خدمات كتير. مسكيت هي المديرة بتاعت فرع موجود في ميدل تينيسي. هم حوالي 46 مكان على تينيسي كلها. هي الوظيفة بتاعتهم ان هم يعني بياخدوا من المزارعين تبرعات، وفي بعض الأحيان بعض المزارعين استقوا في البضاعة بتاعتهم أو في الخضار بتاعهم، فهم بياخدوه منهم وبيوزعوه على الناس العادي المحتاجين، الناس اللي فوق 60 سنة ويعني دخلهم أو معيشتهم قليلة، بيوزعوهم على حاجة اسمها السوب كيتشن. ودي موجودة أغلبها معمولة عن طريق الكنيسة الكاثوليكية وبعض الكنائس الأمريكية. السوب كيتشن عبارة عن إن هم بيختاروا يوم أو يومين في الأسبوع إن هم يأكلوا الناس. يعني أنت بتبقى عارف إن عندهم أكل في اليوم ده، بتروح مفيش سؤال مفيش أي حاجة. الحاجة الوحيدة اللي أنا عارفها بعضهم بيطلب إنك تدفع $1 أو $2 بس على الأكل، لأن بيدي لك ميل كامل مثلا ممكن يكون ثمنه بره حوالي على الأقل $10-15. وعلشان برضو يعني لما تروح تبقى يعني تحترم المكان والكلام من ده كله. بالنسبة للفود ستامب وسناب، اللي هو لو حد عايز يملأ ابليكيشن ممكن يتصل بيهم وهم هيساعدوه، وعندهم اللي بيتكلم اللغة العربية. النمرة بتاعتهم زي ما احنا قلناها 615-310-0752. الابليكيشن هم هيساعدوك انك تعمله. بعد ما بيملوا الابليكيشن عن طريق المعلومات اللي انت اديتهم لهم، بيبعتوه لك على البيت. بعد ما يتبعت على البيت انت بتمضي، وبعدين بتبعته على DHS اللي هو Department of Human Resource Human Service. وبعدين هم Department of Human Service اللي هو الفود ستامب او السناب او الويك يعني، بيبعتوا لك جواب انه وصل لهم الحاجه، وان انت مطلوب منك كذا وكذا وكذا الحاجات اللي تجهزها او الحاجات اللي تبعتها لهم، وان هم هيكلموك في اليوم الفلاني الساعه كذا ويسالوك في الابليكيشن بتاعك. وبعديها هيقولوا لك يا اما محتاجين دوكيمنت تانية، يا اما محتاجين معلومات تانية، يا اما المعلومات كفايه. وبعديها هيبعت لك سواء بالموافقه او بالرفض. طبعا لو موافقه هيقول لك انت هتستفيد بايه، لو رفض هيقول لك يعني السبب ايه. هل في تدعيم للمواصلات؟ ان الناس اللي هي في بعض الناس المفروض ان هم يروحوا ياخدوا منهم الحاجات وكده لو انت عايز تعمل دي.
فهي بتقول هم ما بيدعموش المواصلات، بس الويب سايت بتاعهم فيه شركات ممكن يعني تجيبك تاخدك وتوديك. طبعا يعني انا شخصيا لو انت هتتصل بالناس دي اتاكد من الناحيه الماديه فيها. وبعدين اتكلمنا عن السناب اللي هو يعتبر الوك اغلبه او الجزء بتاع الوك ان هم زودوه حوالي 15%. وبعدين عندك الاي بي تي، في الاي بي تي العادي ده زي ما هو بس زودوه شويه، وزودوه بالطريقه الفلانيه. لو انت عندك unemployment، الانemployment ما بيتحسبش، بيتحسب زيرو معاهم، فده بيعلي لك الفود ستامب. بالنسبه للاي بي تي اللي هو بتاع الاولاد ده نزل 3 مرات. المفروض ان الكل استفاد منه، اللي ما استفادش منه اللي ما استعملوش 3 مرات لاولاده يتصل مش بالناس دي، يتصل بالهيومن سيرفيس ويكلمهم يقول لهم انا جالي مرتين، انا جالي كذا. دي حاجة. تاني حاجة بالنسبة، طبعا لو كان جالك مثلا مرة او مرتين والتالتة ان ابنك او بنتك في المدرسة يبقى مش هيجيلك. بس لو هو في المدرسة والمدرسة قفلت اكتر من 5 ايام هيبعتوا لك، يعني تقدر تقدم عليه ويبعتوا لك. يعني في حاجة تانية اسمها early childhood، اللي هو الأولاد اللي هم لسه طالعين من الوك ممكن يطلع لهم فود ستامب لوحديهم. دي برضو حاجة كويسة بعد الخدمات. يعني أنا عايز أسأل سؤال بالنسبة للناس لحضراتكم، لما بتعملوا الابليكيشن وبتعملوا المقابلة لازم تروحوا هناك. لما تروح المقابلة ممكن تسأل الموظف بطريقة مهذبة في ايه خدمات تاني اقدر استفيد منها، او في ايه خدمات تاني انتوا بتقدموها. لان واضح ان ممكن تكون انت عندك بالذات اللي عنده اولاد كتيرة، او بعض الناس اللي عندها اولاد عندها حالات مرضية، ممكن يكون ليهم خدمات تانية واحنا مش عارفينها وانتم مش عارفينها. أتمنى إن يعني الكل يكون استفاد من حلقة النهاردة. ويعني أنا ما أقدرش أقول أي حاجة غير إن هم موفرين مصادر للدخل كتيرة. بس اللي يروح يقدم عليها يقدم بالأمانة، ومفيش داعي يعني إن إحنا ناخد أماكن ناس تانية. أتمنى تكون دي مفهومة وواضحة. بالنسبة للأستاذ مينا باشا، يا أستاذ مينا اتصل بيا على تليفوني لو عارفه، لو مش عارفه اتصل بيا على المحل بكرة هشرح لك الجملة اللي انت قلتها ايه. أتمنى أنك تكون سمعتني. يعني في حاجة تانية؟ Next week it'll be me discussing college application continuing. الأسبوع الجاي هتبقى ليديا في الحلقة التانية ليها للأبليكيشن بتاع الجامعة. وطبعا الحلقة الأولى اللي عملتها ناس كتيرة اتكلموا عليها واتصلوا بينا. الحاجة اللي بتقدمها ليديا فيها حاجتين مهمين. أولا لأنها بتحب اللي هي بتعمله فدايما بتعمل ريسيرش. تاني حاجة هي لسه متخرجة ما بقالها 2 سنين بس من الماجستير اللي هي عاملاه، فلا يزال في حاجات قريبة هي فاكراها وهي مرت بيها، سواء يعني بالصح أو بالأخطاء. يعني ممكن تكون هي عدت عليها أو افتكرتها حاجة بسيطة وفوجئت إنها حاجة كبيرة وهكذا. ف يعني احنا محتاجين الشباب يدونا خبراتهم في اللي هم مروا بيه في الجامعة او في الهاي سكول، لان ده لما نقدر ننزله للاولاد اللي وراهم هيبقى خبرة، بدل ما هم يقعوا وياخدوا الخبرة بنفسهم، وساعات في بعض الاحيان بتكون بالضرر يعني.
ده هيكون يوم الخميس الجاي مع ليديا الحلقة التانية. طبعا هعيد الاناونس تاني. التطعيم هيكون موجود في ظهر المحل عندي من الساعة يوم 10 يوليو، من الساعة 10 للساعة 12، وهيكون في أكل وبيتزا وجيمز للعيال، ألعاب للعيال. يوم السبت اللي هو بعد بكرة ده هيكون برضو عندي حاجات للأولاد وغير الحاجات التانية، بس في حد متبرع لنا بحوالي 15 شتلة فلفل. اللي عايز ياخد شتلة يجي ياخد، بس زي ما قلت ما يقولش ان عايز لاخوه لاخته لاي حد تاني. الفرد يجي ياخد حاجة ليه، علشان ما ينفعش ان احنا ندي مثلا لعيلة كاملة وبعدين الباقيين يعني ما ياخدوش. بالنسبة للهاكي، الأولاد من سن 8 ل 14 ممكن نخليهم يتعلموا الهاكي مجانا، والموضوع ده هيبقى يوم في الأسبوع. Just one day, 31st of July. يوم واحد في يوم 31/7، يوم ترفيه يعني. لو انت عندك ابن او ابنه ما بين 18 و 14 سنه، خدهم روح، بس قدم الاول التسجيل يتم مع ليديا، وبعدين في اليوم ده خدهم وروح هناك يخليهم يلعبوا، اقعد انت اتفرج عليهم، صورهم. الصور دي في المستقبل بتبقى حاجه يعني تراجر، حاجه كبيره جدا، انك انت بعد 10 سنين تبقى قاعد كده وتوري ابنك ولا بنتك ازاي هو كان بيلعب هاكي او حاجه زي كده. يعني حاولوا لو في مجال اخرجوا من البيت، اخرجوا وروحوا حاجات زي كده مرة كل مدة، ما فيهاش حاجة يعني. في حاجتين تانيين، ان في احد المدرسين هيساعدنا ان احنا نفتح فصل التعليم الجنسية، زي يعني الأسئلة والأجوبة بتاعت الجنسية اللي هم 100 سؤال. الميعاد لسه ما ابتديناهوش، هو غالبا هيبقى 10 مرات، وهيبقى على يعني زوم او على اي طريقة من الطرق اللي هي الالكترونية دي. سجل اسمك مع ليديا، وبعد كده لما هنوصل لاتفاق مع المدرس ده نقول لكم المواعيد وكده. الدروس دي مجانا، وكل اللي فيها بس انك تحضر. طبعا في برضه في اخر يوليو، اخر شهر 7 ده هيكون في تسجيل للدروس الخصوصية المرحلة الجديدة بالنسبة لثانوي واعدادي، اللي هي دروس خصوصية للأولاد في ثانوي واعدادي. فلو عندك ابن او ابنة عنده مادة هو ضعيف فيها او عايز يقوى فيها، اتصلوا بليديا واحجزوا الميعاد عشان تقول لكم هي المواعيد ايه والجداول ايه. في The application will open first to the wait list, so people who have their names with me, and then it will open online for general admission. الناس اللي هم هيجوا دلوقتي دولت خلاص، اللي بقى لما هيتفتح اي حد هيقدم هيبقى على ويت ليست، ان هو هيستنى دوره. فدي نقطة مهمة. بالنسبة للدروس الخصوصية لثانوي وإعدادي نفس الموضوع، سجلوا نفسكم. وفي درس إنجليزي للكبار برضو نرجو تسجيل الأسامي، ده كله في آخر يوليو. الحاجات دي كلها مجانا. طبعا نحب نقدم الشكر لكل المتبرعين لينا، وكل الناس اللي بيساعدونا، وكل الناس اللي واقفين معانا، وكل الناس اللي هم يعني مقدرين المجهود اللي بيطلع أو المساعدات دي. في آخر الحلقة نشكركم ونتمنى لكم فرصة في جولاي. طبعا اليوم ده بيبقى يوم كبير في أمريكا. حاولوا ما تلعبوش بألعاب نارية جامدة، ويعني
يعني اللي عايز، كل واحد اللي عايز يعمل كل حاجة، بس حافظ على السيفتي بتاعتك انت واولادك واسرتك. مينا، انا هستنى مكالمتك يا النهاردة يا تكلمني في المحل بكرة. مينا باشا، ولكم السلام، إلى اللقاء الأسبوع القادم.